هذا الدرس هذا غادي نوريكم ان سيستيم ديال السيرفيونس كيفاش كيخدم. مثلا عندنا هنايا ان دي في ار اللي غنوري لكم في التصويره مثلا باش تشوفوا دي في ار شنو هو. انت دي في ار هذا فيه 8 سورسي ديال لي كام، فيه ان موديم تخدم بان موديم ولا تخدم بكونيكسيون ار جي 45، فيه لا 3 جي وفيه لا ويفي تخدم ممكن حتى بلا ويفي. ها هو ليكزومبل. عندك هنايا لي سورسي مثلا ها هما 4 الكاميرات، ها 4 الكاميرات اخرين بعض لي شانيل. هنايا كابل فيجيا، هنايا لا سورتي ديال الاوديو، هنا لونطري ديال الاوديو. بالنسبه لهذا كونيكتور ار جي 45. بالنسبه لهادو هاد اليو اس بي اس مثلا بغيت تكونيكتي كلافيي ولا تكونيكتي اون سوري. هنايا السورس داليمونطاسيون يعني 12 فولت، خدام ب 12 فولت. هادي بوطون دانتيربسيون كتسد وتشعل. سيت ان دي في ار هذا كيكون فيه ان ليمون ستوكاج لداخل ديالو، تيكون فيه ان ليمون ستوكاج، تيكون فيه مثلا ان ديسك دور، سا ديبون على حسب لا طاي ديالو. كاين 1 تيرا 500 جيجا على حساب ليوتيليزاسيون ديال لونجسترومون، كيفاش بغيتي شحال من وقت بغيتي تونجستري. يعني هذا هو دي في ار. تيخدم فيه ان ديسك دور ساتا، يعني سا ديبون بغيتي دير ديال بي سي بورطابل ولا ديال البي سي بيرو بحال المهم غير يكون ساتا. هذا هو ان دي في ار. تيكون فيه مثلا وسط منه ان سيرفور، بغيتي مثلا تحكم بالكاميرات ديالك يعني تبقى تشوف فيهم بار انترنت، يعني يكون عندك غير يكون عندك هنايا بي سي بورطابل مثلا كونيكتي انترنت ولا تليفون هاتف ذكي ممكن تكونيكتا بالانترنت. هذا هو ان دي في ار. المهم الكونفيغوراسيون ديالو تيكون فيه حتى هو على حساب لونكودين ديال لا فيديو، على حساب المهم فيهم لي كاليتي. بالنسبه لان دي في ار كما قلنا كاينين لي سورتي هنايا ديال لي كاميرا على حساب شحال من كاميرا بغيتي دير. مثلا هذه اون كاميرا، هذه هي اون كام ديال سيرفيونس. هانت اش دي فيديو كاميرا خدامه ب 12 فولت، يعني التغذيه ديالها ب 12 فولت. كام ان مثلا هنايا كام 2 وهادو كيتلياو مثلا مع دي في ار ان كابل كواكسيال، كيتسمى ان كابل كواكسيال. كتكون فيه كيكون فيه دو فيل ديال لاليمونطاسيون 12 فولت باش كيتاليمونطا، وفيه حتى هو لا كاليتي. مثلا لا كاليتي على حساب تيكون داخل ديال النحاس باش يكون لا كاليتي ديال الصوره. انت مثلا لي كاليتي اللي كاينين فيه، وتا هو كيتراوح السوق مثلا ما بين 7 دراهم. وفيه هنايا لاليمونطاسيون، جوج خيوط ديال لاليمونطاسيون ديال 12 فولت. هنايا فيه هنايا شبكه، وهنايا الراس ديال بحال ديال البارابول تقريبا، غير هذا لا كاليتي كيكون مزيان في لا كاليتي. وهنايا كتكونيكتا كتركب له اون كونيكتور كتكونيكتا مع الدي في ار على حساب كل واحد كونيكتور. المهم ماشي مشكل لا كونيكتور. هنايا لي كاميرا مثلا كاميرا واحد كاميرا جوج. هنايا خص يكون عندك هنايا جهاز ديال العرض، هنايا سوا اون تي في ولا ان اكران بلا ولا على حساب ان اكران. وهنايا تيكون عندك التغذيه ديال 12 فولت. هنايا تيكون عندك الاوديو input audio
وتيكون عندك هنايا ان كابل، اما الا كانت ايكرون بلا تيكون ان كابل في جي ا، ولا الا كان ان ايكرون مثلا ممكن تكونيكتيه كابل ديال لونتين. وبالنسبه لا سورسي في جي ا كابل عادي، كابل في جي ا كتكونيكتيه مع ليكرون كابل عادي.